غير لي هاد الشكلاط ديال ال noisette نشوفو تا واحد. واش كتعرفوا ان بعض الشوكولات كتظنوها بريئة ممكن تكون خطيرة من اللي ما كتصوريهوش؟ اليوم غادي نحللوا معكم الشوكولاتة كما كتشوفوا مشهورة وموجودة بزاف في الاسواق، ونشوفوا المكونات عبر التطبيق اللي كيعطينا التقييم الصحي الدقيق، وغادي نكتشفوا علاش خدا غير 0%. يعني هذا الرقم صادم ديال السكر والدهون المشبعة والاضافات اللي خاصنا نبعدوها على وليداتنا. خليك وخليكي معايا للنهايه، لان الوعي اليوم غادي يحمي صحتنا الغد ان شاء الله. كما كتشوفوا هنا من الشرح بالتفصيل، بالنسبة للعلامة الصفراء البرتقاليه، اربعة ديال الاضافات مذكوره، يعني المنتوج يحتوي على مكونات اصطناعيه، الدهون المشبعه، كذلك السكر، وكذلك السعريات. واش كتعرفوا واش كتعطوا لوليداتكم ولا غير عطيني الشوكولاط هذاك الطاس الكبير باش تهنى منهم، وهي في نفس الوقت راه كتمرض غير وليداتك؟ شوفوا الجوانب يعني الجيدة المذكوره، بروتين، الملح ما فيهاش، يعني حتى شي حاجة اللي هي مفيدة ما كايناش. عرفوا واش كنوكلوا لوليداتنا، ماشي اي حاجة شناها راه صحيحه وصحيه. لو ان الشوكولات جيد ممنوع، المهم هو يعني كمية الاختياريه. يعني لو كنا واعيين وما نخليو حتى شي منتوج ياثر على الصحة ديالنا بلا ما نعرفوا الحقيقة ديالو. الا استفدتم من هذه المعلومات ديروا like، شاركونا راي ديالكم في التعاليق الا كنتو كتاكلوها بلا ما تعرفوا، بارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، العائلة ديالكم، باش كلشي يستافد، وفعلوا الجرس ديال الاشعار باش دائما يوصلكم. شكرا على المتابعه، وتذكروا دائما الصحة ديالكم راه ما عندهاش الثمن، تستاهلوا الافضل. وشكرا للمتابعين.